Yo, what's up شباب، معاكم CG React. اليوم عندنا réaction جديدة صاحبي، نيك نيك نيكات. سامحونا الاولاد على الوقت اللي ضيعناه، 13 يوم ظهر لي 14 يوم ما هبطناش حتى فيديو. صار شوية ظروف ما خلتناش نهبطوا في الايامات اللي فاتوا. فما حاجة فاتتنا ما هبطناش عليها وما حكيناش عليها الجملة، اللي هي صاحبي العركة ما بين الناي وبوسعادة. نبتوا لبسة منيكة وصار بيهم برشا تدخلات، ما نحبش نحكي في برشا موضوع. المفيد صاحبي زوز خرجوا، بنظري انا زوز خرجوا من الجيم، خاطر زوز زلطوا في برشا مواضيع. من الاخر لا هذا رابح لا هذا رابح، زوز صاحبي لا يكون لا. حبيت نجاك اليوم صاحبي على diss track نتاع بوسعادة اللي برر فيه البراءة نتاعو. خويا مازلت ما سمعتوش، انا اول مرة باش نسمعو. ريت العباد الكل تحكي عليه وزاد ظهرلي بوسعادة اللي رياكتي هيثم مهبط زاد هو فيديو ويحدث فيه وكل شيء فهمت على الحكاية اللي صارت. زاد تفرجت كان الحق عربي في الفيديو هذاك تاع بوسعادة. تو شباب، من غير ما نطولوا عليكم، خليكم على الفيديو صاحبي. هاي قال لك moins 18، ظهر فما لغة في ال titre. True story، العقل والباطن ولا الشيطان والملائكة. الحكاية بدت جرة react بوفات الغادي، زدنا عطينا فوق من قدرو كي طلعنا مع الهادي، حبسنا عليه ال react الضرب العبادي، وطلع مع الهادي ومشى فينا قلنا عادي. vocal تبعث ويحكي بلغة واحد سادي، من قصة ال react تكرس ولا علينا ينادي، قلنا برش عنا فيه وعديناها عادي، لين هيثم وسو تقابلوا رجع لنا يدادي. عث الهيثم قال له شدك تاخد ريح، هيثم قال له تشدني وين نجيك يا فضيحة، لا قال كان امك جابت راجل بنية صحيحة، اجاني وقابلني وابعث vocal على الشريحة. هيثم قال له جمعة قبل العيد ولا بعده جيك راسي راس كرهبتي تفاهموا وتوعدوا. قلت لهيثم نمشوا معاك وش يجيك بجماعته، قال لي ماشي وحدي وخلي يعمل اللي يساعده. حب ربي هيثم شد الحبس النهار اللي بعده، لعل في اخيرة وربي حب الغدر يبعده، وجابوا الليا فيا فام والمذ غدرني بها والله ما في باليش يحكي فيها storytelling، معناها يقعد يحكي على غدر. في بالي فيها فلوات ويعني في بالي كمان diss track كما اللي عملوا متاع بيو بي وهذاك. والله لحد الآن عجبتني بالرسم الفازة والله. حس عرفتها كي اللي عطاه كتب ولا كتب، بالرغم اللي في وقت قصير عملوا كي لقاو العباد الكل جات contre، خاطر فما برشا عباد قالك اللي تكتلوا فيه، نعرفوش تكتلوا فيه ولا ما تكتلوش فيه، باش ما نجوش لا مع هذا لا مع هذا. اما خويا ظاهر صاحبي diss track هنيك ظاهر. نرجع شوي نركز صاحبي مع الباروليات، ما ركزتش برشا انا مع الباروليات، اما حسب تويكا ما فهمت اللي نفس الحكايه اللي قلتها لكم، اللي من الاول تخالفوا وبداو بالسبان وكل شيء. يا اخي من بعد ما حكيو بنهار بوسعادة توقف كاو هكا ربي يخلص وحده وخرج وتفضح حاصل الموضوع normalement. لين هيثم وسو تقابلوا رجع لنا يدادي. عث الهيثم قال له شدك تاخد ريح، هيثم قال له تشدني وين نجيك يا فضيحة، لا قال كان امك جابت راجل بنية صحيحة، اجاني وقابلني وابعث vocal على الشريحة. هيثم قال له جمعة قبل العيد ولا بعده جيك راسي راس كرهبتي تفاهموا وتوعدوا. قلت لهيثم نمشوا معاك وش يجيك بجماعته، قال لي ماشي وحدي وخلي يعمل اللي يساعده. حب ربي هيثم شد الحبس النهار اللي بعده، لعل في اخيرة وربي حب الغدر يبعده، وجابوا الليا فيا فام والمذيع قعدوا، قال ما عادش نكلاش اللي كلاشيني نيكلو وعدو. كرست وتفكرت خويا في حبس، وتفكرت اللي الراب ما يجيش هكا الليا عند حد وحبس، ومتأكد اللي الرابرات تتنبزوا، لكن سكتوا بلغة خونا اختار راسي وكبسوا. يا اخي ما زلتوا تتنفسوا. انفعلت من الحنين وناديت العروس وين على سكتوا للي غفصوا، قلت على الساكتين جاو منين مفايتين، شدوه ردوه القفصوا، في الليا مشيت وجيت وهذا الكل الفازت اللي كلاشيني نعفسوا، سقطوا في ال react الراوي شيطان ولبسوا، قلت الفروخ فقسوا نقصوا فوق البيت تترقصوا، نمقصوا فيه الله المقصود تمشي. فازت فقسوا نقصوا تحس كيما style طلع شكون Bad Boy، style Bad Boy هيك، مش معناها راهو قاعد يسرق له في style نتاعو، راهو اي واحد صاحبي عنده كيما Bad Boy يعمل في style نجم زاد rappeur اخر راهو يعمل نفس ال style هذاك. اما مقحب ولا عجبتني والله ولا بالرسمي، خير من ال track اللي عملو بي بي و خير برشا زاد، تحسك اللي فيه كتيبة كتيبة. ولا أول مرة نشوف بوسعادة يكتب هكايا بالرسمي، اللي بالرغم اللي تبعته راهو في ال clash نتاعو هو Bad Boy، لغة صحيحة صاحبي والله. ومقصوص carrière ك نرخصو، نفخصو، نحلو ونشخصو، بحس نمسو في شخصو، كل حياة نقصو، نقلبلو في طقسو. كنت نستعرف شي نكمل نحكي توا اللي ناقصو سوم الحس نقص. لا يبعث لي كابتن خويا تاع بعد العيد نجيك، قال لي خوك جبان وانت نجبد لك عينيك. قلت له خويا في الحبسك علاش ما جاش وباش يجيك، اماني راو كركرتك وباش نجبد لك وذنيك. هو يسب واني نسب، تحت معاه للي يحب، ماشي في باله عاقل لينا معايا على امره تغلب. من الزز امي سب، شبعت له فاميلته سب، تصدم ما فهمش كيفاش الطرح عليه تقلب. وصاروا برشا تفاصيل الشي اللي لزو باش يكذب، كيما فازت اللو كلم راو اللي توسط يفض. القلب مضمون كاسح ملفوف بغلافات رطب، وخذها مني وصية ما تصيدش كلاب الخرب. خنذب برشا تفاصيل ونحكوا في المفيد. هيثم روح من الحبس وحاول يبدا من جديد. تعدينا فترة خايبة الحم ودمناش حديد، عاد طلع مع عزيزوس ورجع لنفس التهديد. لا فاد معاه التنديد ولا فاد متبريج. صاحبي من الكتابة صاحبي يكتب فيها وتحسه كلي يحكي، معناها كلي مقهور الزبي، عرفت كلي ظالمينه. قال له الزبي خويا عمل لك الزبي réaction، حكى لك فيها خويا فيديو كامل. انا خويا نيك لك titre. انا سمعت بوسعادة يحكي في story نتاعو، قال اللي جاب شي هبط هيكل اللي ربي جاب شي هبط story، الكلام ده جا هبطو في story ده. يا اخي قال له الزبي هو جي في غناية ده ما يكون في غناية. وقت خرج هيثم قالوا بالرسمي تأكد لي خويا فنان. صاحبي برجولية برجولية لغة تحب ولا تكره خويا، تجي مع الليل تجي مع بوسعادة خويا، titre ينيك في الراس. ما نعرفش اللي يحكي فيه صحيح ولا ايه خويا، اما حسب ما تبعت وحسب ما فهمت فما حاجات من اللي حكيهم صحاح، وفما حاجات من اللي حكيهم ما نعرفش غالطين ولا، اما فما حكايات من اللي حكيهم صحاح. نظلموش صاحبي، لا هذا لا هذا. كملوا صاحبي لغتنا. مني وصية ما تصيدش كلاب الخرب. خنذب برشا تفاصيل ونحكوا في المفيد. هيثم روح من الحبس وحاول يبدا من جديد. تعدينا فترة خايبة الحم ودمناش حديد، عاد طلع مع عزيزوس ورجع لنفس التهديد. لا فاد معاه التنديد ولا فاد متبري، يجبد فيا وين بعيد قال صرافق باش نعطيه. clash انا في ال live وقال يوتيوب باش نكلاشيه. هيثم بقى ساكت واني مرة في live حكيت عليه. لين هبط ال clash رجعت ما نبطاش، ما يباتش بلاش ما فهموش كيفاش في قدره ما بقاش. كيكا وما وفاش ما حشمش تبراش، طلب ما ردهاش. قال الهيثم يا وينك ورجع لشبوك شاري. ما توقعش انه فينا نفس انتحاري، ما توقعش انه شطر تكويني جندي انكشاري، ما توقعش انه احنا مش نردوها له التالي. مشيت تاني وغيث وهيثم وهو عصابة كاري، ما معناك الربي يستنى فينا ارياني. سخروا لينا ربي قال معاه كان يجاري، والمفاهمة انه يوقف باش ما تتدخلش الذراري. حسينا بالخوف ما نعرف الخوف كذاب، ضربوا سعادة راس ضد الطحين والكلاب. صحيح خويا الخوف صاحبي كذاب، قالك واحنا في الطريق رابخة في ال channel كذاب. في الطريق. ما نحبش ولاد نقص عليكم برشا صاحبي، خاطر برشا عباد قالت لي حاول كي تعمل على diss track ما عادش تقص برشا، نحبكم تسمعوا صاحبي اللغة اللي قاعد يكتب فيها. donc نحاول نقص عليكم كان في اللقطات اللازمة في اللازمة، فهمت؟ channel الكذاب جابوا كل حد يتجاب، ناقصين كان فرقة الانياب. والمفيد وصلنا رغم اللي تعطلنا، رغم اللي الكذاب في ال channel قال هربوا بطلنا، قال حاضرين ثلاثة حوم واقفين تكتلنا، قال وينهم بوسعادة البي وبي وهاو مهطلنا. في الاخر تفضلنا وباش يجي استنيناه، هيثم يوصي فينا خلي راس زايد لاه. راهو في عرش جاي من بعيد وهو متخبي وراه، قال ما نخافش اما في عينيه مبين خوفناه. وصلوا حدنا تكلم فينا واحد من اللي معاه، تكلم قالش فما، قال له هيثم راس حطني معاه. جاوبوا مثبت قال له مثبت وبصحته فينا اللي حشاه، قال لهم وسعوا يا الولاد خليه يطلع قد الحكايه. ضيا يتكلم في باله ويرمي في كموسه، قال لهم كيفاش يحلبوا علينا جايين من سوسه. تكلم واحد وطلع راجل قال له لا عاصمه ولا سوسه، قال له فما زوز رجال راس باش يفضوا الحوسه. تمشيت الهيثم قلت له نكسيته ممسوسه، قلت له تفكر اختك خويا وتفكر العزوز، قلت له طلع شوتك اللي في وسطك محبوس، معملين عليك وختمت على جبين ببوسه. حلت هضبة هضبة هيثم واقفتن على الحصحص واقفين ماناش واقفين على اللقطن، دخلوا في بعضهم هيثم. تي برا انا شوف التكنيك اللي قاعد يخدم بيها الزبي السيد، يكتب هيك اللي عطاه تحسه عطاه الوقت، مش وقت عطاه، مش الكتيبة مش من قلبه، عروقه ريت عروقه يكتب عروقه الزب، تحسه سيء من بعد ال track هذا ما عادش عنده ما يكتب الزب. والله مقحب صاحبي، respect ليك والله بالرسمي، track وتقحبة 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 خويا ولا. ركبوا جن بريك فوق وخنقوا واكلوا تراب الوطن كي وزن لين ولا تحت. فما تقوحيب الولاد لو احنا ما ركزناش فيه لحظة. معملين عليك ختمت على جبين ببوسة حلت حضبة. اسمع. هيثم واقفتن على الحصحص، واقفين ماناش واقفين على القطن. دخلوا في بعضهم، هيثم تقول ركبوا جن، برك فوق وخنقوا واكلوا تراب الوطن كي قال له برك فوق وخنقوا واكلوا كرامة الوطن. الزب يا الزب، منيك يا صاحبي ولا منيك. ريتهم انا الحق تاع ربي الفيديوهات، ريت اللايك كيفاش قاعد اللوطة وهيثم فوق منه ياكل فيه في التراب وقتها. يا ربي يهديكم bro خويا، ايش تحبين نقول لكم؟ ربي يهديكم خويا، ان شاء الله ربي يهدي نفوسكم. وزن لين ولا تحته يظن، واني من الادرينالين حاسس اللي الوقت رزن. داروا حزوا فيهم، قالوا فاتت تروح سخن، من القرع فستلو راسه، نعرف فازة متاع خنن، ما في لحظة الحنة. يا هو اللي عفس له راسه وقتها الليا. قال لك نعرف هذا نتاع خنان صاحبي، اما كهو خويا قال لك لازم لازم. كلا شيطاني حكي لي فضني يعفس بوي الرخلة، حقي وحق عرضي ذكرني في اللبرية، يمكن ما فيهاش رجل. برجولية عنده الحق صاحبي، صحيح هاكا déjà قال لك يمكن ما فيهاش رجلة اما فيها صاحبي كبرياء خويا. معناها خويا ما لا نجيو مع هذا لا نجيو مع هذا خويا، عنده الحق خويا. زاد انا كان جيت في بلاصة ونعمل، اما صاحبي من الاخر واحد يبدا في عركة وخوه صاحبي تذكر هو سب لك امك مشي فيك وقزمك والزبي، راهو باش ناكلو ما انيك من هكاك. اما زاد صاحبي ما نحبش زاد انا نحكي فيه برشا موضوع، خاطر موضوع كي الزبي ولا كملوا نسمع خويا titre نتاعنا. ما فيها الكبرياء. هيثم خويا بعدوه جماعة حملوه، قام الله يعيط حب نعاودوا ليا هاتوه. جماعة بعدو هيثم قالوا بغصتو خلوه، واني واقف وجه الله نبزق اخي اختفوه. قلت له ريت امي جابت وريت امك جابت، قلت له ريت كيفاش المظالم الظالم مهابت. بجنبه واحد بني غدرني شدت عودت خاضت، قالوا له ها وخوها عود له في زوز عودت شدت. دخلت فيك راس ربي نصرني عطيتك شربك، طلعت نعرف الرياكتي ونغني ونعرف ندربك، عمرك لا تكون ظالم وتأكد تربحها حربك. لازم زبور هذا يعملوا نار من دربك، طلع بيت تقوى عليك كيف يجي يدربك الزب. المشكلة فين فما حد شي الزب يبرر اللي ليا عمل موضوع الزب ولا اللي ليا تكتلوا فيه، هذيك اللي غاز الزبي انا فهمت، ما نعرفش هذيك عليه ولا نحب لا نصدق لا هذا لا هذا الزب. اما خويا برجولية تحب ولا تكره خويا titre ينيك في الراس ينيك في الراس ينيك في الراس. كملوا خويا. الشيطان كان حسيت الشر غلبة، كي ما لقاش معايا حل دار على رجلي وعضني، قلبت زوز في القاعة وحسيت فما شكون اللي شدني، كملت بزوز بنيات في وجهه مخي بفكرة ودني، دورتها له شلابق حققت له باش مهددني. المفيد تلم الموضوع وروح مفجوع، وشدينا الطريق للمكنين المروح ورجوع، وصلنا طول نتعشاو حسينا بالجوع، لقينا الكلب في الشانيل بدا يكذب الجربوع. دهب رو سكران جاكم برشا استناكم، discussion جديدة ولا قدم تفسخوا هاكم، كان جا الصاحي راكم مع بعضكم مكلاكم، الكذبة ما مشاتش فبدا الكذب يتفاقم، لين طلع صحيح الرقعة في story وقالت كتلته، عادت فسخت الشانيل مرة أخرى البحث بدلته، دزوا نفخوا في كذبة راكم فيه تكتلته، والحجة عفست صبادري وزادوا بالعصا ضربته، وبدا فيها التأليف والزيدان والتحريف، ردوها مدينة والريف مضروب على راسه بسيف، سكارة كلب خبيث يخرج باقة التكاليف، الموضوع بدا يكبر وردوه هيت الصيف. ومن الصباح نلقوا الناس الكل تسب دارو علينا، عالرجلة يحكيوا في نفس الوقت سبوا مالينا، في نفس الوقت اللي يحكيوا عالرجلة فختي يسبوا لينا، وطلعوه بطلوا قالوا هد الحومتنا يجينا، قالوا جا وحده 20 فيه اتحدوا، ومشاو في الاعراض ونساو باش ربي وحده، كل حق نجحدوا عالباطل توحدوا، وسكتنا احتراما للراي العام واخو راحته. اما في الحقيقة بوسعادة اللي مشى لوحده، 3 اخوات على حق عرضهم متوحدوا، تعرفونا على حق من اللول jamais نتشحتوا، ولات جهويات وبالباطل تشهدوا، وما عطيتوش حق 3 اخوات كرتوا حقنا تكتلتوا مع الاخرواتات، رغم اللي كل شي باين وكان عندك غيره هات، على موقفكم شكرا ولا للجهويات، ورطت معاه العباد وهرب من البلاد، ما وقال ما يخافش خاف كل شي على عين العباد، كل شي باين بالمكشوف غير اش تحبوا الفساد، احنا حرار ولاد تونس قصد تراك ولاد بلاد، يا توانسه يا ولاد بلادي راكم زدتوا جروحي، مشيت نجيب في ازب شبيها قصت الزب شبيها ما كملتش لها الزب الأولى شبيها فات فما ماما مازالت لحظة بركة تراخ نعاودوها. هي حبت نكنة في الواحد ولا تنكنة فيها الزب، أما فهمتش فيها الزب. لحظة خلينا نجرب نقدم. هاي هاي. وهات على موقفكم، شكرا ولا للجهاويات. ورطت معه العباد وهرب من البلاد، ما قال ما يخافش خاف، كل شي على عين العباد، كل شي باين بالمكشوف، غير اش تحبوا الفساد. احنا حرار ولاد تونس، قصد تراك ولاد بلاد. يا توانسة يا ولاد بلادي، راكم زدتوا جروحي، مشيت نجيب في يا النملة توصل لهنا وتاقف يسيب زبي يعني وين زكمها. ثلاثة اخوات على حق عرضهم متوحدوا، تعرفوا يا توانسة يا ولاد بلادي، راكم روحي، مشيت نجيب في استغفر الله يا رب. تراك ولاد بلاد يا ما حبيتش شباب، فهمت؟ اما normalement حسب ما دويك نشوف سيء، ما normalement مازالوا زوج بارولات كيف نكمل الولاد، نعوضوها صاحبي المرة الجاية. وخويا لاباس شباب، صاحبي من لا لغة هذا الحكاية. نتمنى خويا الموضوع يتسكر، ما عادش عارف يتجبد حكاية وفات خويا، ما فضوك يا ماما حبوا يا خويا، ربي يهديهم. حابة نقول لكم الولاد اللي جاي برشا جديد، كتبوا لنا صاحبي في الكومنتات على شكون حابين رياكتيو. ولاد شوية دعم، شوية abonner، شوية لايكات، شوية كومنتات، شوية رزق. فهمت؟ قريب مازلنا كي سكرنا نحن 50 abonnés خويا، لو قاعدين نجتهدوا خويا، زيدونا شوية نوصلوا 100. باهي باهي، نوصلوا 100 مريقلة مقبولة. كاو شباب، وصلنا لاخر réaction، خليكم مع réaction جيرو زيد ماشي تقطع عليكم، تحط لكم غدوة ولا بعد غدوة، تناك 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 بعد غدوة. And let's go.